صبرت على ما أتى ذا الهنا، وعم السرور وزال الكدر. فقالوا ألم ترى هذا المساء وبه عم السرور وزال الكدر. قد أخبر المخبر المختار عن ميلاده، قد أخبر المختار عن ميلاده، وخفى مولده على حساده. السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بألف ألف خير إن شاء الله. تقبل الله صيامكم وقيامكم، وأيضا أبارك لكم هذه المناسبة السعيدة، وأقول لكم ألف مبروك إن شاء الله ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. الليلة يا دنيا بفرح طش الورود، الليلة يا دنيا بفرح طش الورود، وحنا صابيعك مسك وتبختري. الليلة يا دنيا بفرح طش الورود، وحنا صابيعك مسك وتبختري، وذب لون الأسود ولبس البياض، وزفها الهولة هلل كل حيدري. الليلة خلي البسمة بشفاف النجوم، وبخر القاع وزحل والمشتري. قوم رش القاع هيل وزعفران، وحضر كاروك اللي يجي وتنطري. الليلة فرحة عيد بيت آل الرسول، وبالحسن فرحان قلب الجعفري. يا ريحة علي، يا ريحة علي العطرة نص رمضان، يا ريحة علي العطرة نص رمضان، ويا أول ولادة الفاطمة الزهرة. جدمك من وصل للقاع ينضح جود، سر قلب الرسول وصدر البشرة. رمضان على مودك صار لك نصين، رمضان على مودك صار لك نصين، وشبقاك على طوله وحاضنك قمره، وحروف اسمك درر وبنور مصيوغاته، والدنيا بحروفك للعبد تقره. نور انت وهدية من العرش للقاعة، وتحف الملائك تنتشب عطره. عذيب انت، عذيب انت وشمال وزمزم ومجهوبة، يتعنى الربيع يورد بكتره. رحمة اسمك علينا شما يمر طرواك، نلتمسك شفاعة بساعة الحسرة. كل يوم اللي يمر بقلوبنا مشيدين، قبة من الذهب نبني لك وحضره. ولحد اليوم جودك يشطر على الضيف، جود الناس كلها بحضرتك قطره. وأنتم عنوان الكرم كله على شفك دار، عنوان الكرم كله على شفك دار، مبين للخلق تبيان سيديتك، بمضيفك ملائك تكرم الخطار، يعني أعظم ملك شيال صينيتك. عنوان الكرم كله على شفك دار، مبين للخلق تبيان سيديتك، بمضيفك ملائك تكرم الخطار، يعني أعظم ملك شيال صينيتك. يلبيك السوالف ما تخلص سنين. أدرش ما حكت بس عيب قاريتك، من قد ما كريم الاسم ينضح جود. خطار تضيفك كرم حاجيتك، تفرش بيت عينك للوصل لك ضيف، وتفتح باب قلبك قبل قعديتك. شجاعة حيدرة وجود النبي المختار، ماخذهن طبق من زود تربيتك. محمد وآل محمد. تفرش بيت عينك للوصل لك ضيف، وتفتح باب قلبك قبل قعديتك. شجاعة حيدرة وجود النبي المختار، ماخذهن طبق من زود تربيتك. يلبيك التفاخر خدم أهل البيت، سلطان الحسن نعميا ناديتك. أعاين تاج على المضايف والكرم مولاي، مو عجب الثريا تصير جاريتك. أعاين نور وجهك بالبقيع يلوح، أعاين نور وجهك بالبقيع يلوح، سلطان الحسن نعميا ناديتك. انت ابن الصميدة وفاطمة الزهراء، ناسك يا الحسن بالروح شاريتك. إلك قبة ومناير عاميات الغير، بقلوب تحبك ذهب بانيتك. ما نقبل ما نقبل ما نقبل القايل شيعة الكرار، من دون الأئمة الحسن ناسيتك. انت زماط ابوي شمايل تشظيم، انت زماط ابوي شمايل تشلعوز، وانت حزام همت الدوم ناخيتك. شامخ يا الحسن قط ما تدنق الراس، حاشاك وتدنق يوم ناصيتك. المثل عدنا ليموت الكرم مات وياه، المثل عدنا ليموت الكرم مات وياه، وانت لهالزمان تفوح صينيتك. مو عجبه بمضيفك للسفاتح بابه، ومو عجبه الكرم بخيوط مزويتك. صح وسط القبر، صح وسط القبر بس تكرم الخطار، حيرت البقيع بهاي شعبيتك. ما تسأل على أهل الواصلك خطار، وما تكسر خواطر وصلت البيتك. انت ابن الختم من العرش جبريل، قضاي الحوائج ختم جنسيتك. انت زماط ابوي ما يضك العوز، وانت حزام همت الدوم ناخيتك. شامخ يا الحسن قط ما تدنق الراس، حاشاك وتدنق يوم ناصيتك. المثل عدنا ليموت الكرم مات وياه، وانت لهالزمان تفوح صينيتك. مو عجبه مضيفك للسفاتح باب، ومو عجبه الكرم بخيوط مزويتك. صح وسط القبر بس تكرم الزوار، حيرت البقيع بهاي شعبيتك. ما تسأل على أهل الجاي لك خطار، وما تكسر خواطر دخلت ببيتك. انت ابن الختم لمن العرش جبريل، قضاي الحوائج ختم جنسيتك. اكيد الما كرم ضيفه مضيفه، حتى انتم صح، الما يكرم ضيفه ما حد يضيفه. اكيد الما كرم ضيفه مضيفه، وعلى اهل الكرم واجب. مضيفه الحسن لليوم ما سكر مضيفه، ذهب ينطي القصد والطار فيه. أكيد الما كرم ضيفه مضيفه، وعلى أهل الكرم واجب. مضيفه الحسن لليوم ما سكر، الحسن لليوم ما سكر، ذهب ينطي القصد والطار فيه. خليني اجيب لكم سالفه، سالفه مال تهنئ. الإمام علي بن أبي طالب سلام الله عليه، وعمرو بن عبد ود العامري. خرج عمرو بن عبد ود العامري في معركة الخندق ونادى: هل من مبارز؟ هل من مبارز؟ رفع كف علي والزلم صفنة موت، رفع كف علي والزلم صفنة موت، بحيث الذب الإبرة تنسمع طاحت، بل عريج يصعب وابن ودي يصيح ما بيكم رجل وين الزلم راحت. رفع كف علي والزلم صفنة موت، بحيث الذب الإبرة تنسمع طاحت، بل عريج يصعب وابن ودي يصيح ما بيكم رجل وين الزلم راحت. فارس ينحسب ينعد بلف خيال، اللي يطلع له يحسب بجنازته انشالت. ثلاث مرات صيح، ثلاث مرات صيح، ثلاث مرات صيح، بس علي يشيل ايد مغضب والعمامه من الزعل لالت. من شاف الرسول ابتشر وجهه وصاح: سل سيفك يا حيدر واردع العالت. وطلع حيدر، طلع حيدر شباب بعمر ورد الياس، طلع حيدر شباب بعمر ورد الياس، ودموعه على خده من الفرح هالته. طلع حيدر شباب بعمر ورد الياس، ودموعه على خده من الفرح هالته. مشى صوب بنود، مشى صوب بنود مشيا على الاقدام، ما راكب فرس هيك العرب قالت. وصل يم علي، وصل يم علي بس بنود زعلان، وصل يم علي بس بنود زعلان، قال له صغير بعدك زلم ما كانت، نكت شف علي ومغط صفاح السيف. وصل يم علي بس بنود زعلان، قال له صغير بعدك زلم ما كانت، نكت شف علي ومغط صفاح السيف. وظل يمه يتبختر والعرض مالته، قال له اسلم قبل لا رجعك للطين، قال له اسلم قبل لا رجعك للطين، ولا خليك كلمة وبالهوى قالت. رفض حكي ابن ود والسيف سله وغار، وصدى صوت السيوف المعركة تعالت. عجة عجة وقبرت والنور ما ينشاف، عجة وقبرت والنور ما ينشاف، ما حد صد ما لأي شخص سالت. هند صبحت كل حومة الميدان، وافكار العساكر بالنصر شالت. هذا يقول ابن ود رابح الردمات، ذاك يقول حيدر بالظنن حالته، هذا يقول هند صبحت كل حومة الميدان، وافكار العساكر بالنصر شالت. هذا يقول ابن ود رابح الردمات، ذاك يقول حيدر والظنن حالته. وطلع صوت العساكر، طلع صوت العساكر بس طلع بهداي، وسؤالات لبعضهم يا ترى توالت. كلش طولت، كلش طولت، كلش طولت، بس النبي مرتاح. كلش طولت بس النبي مرتاح. أخذ يقرأ الوجوه العركة من طالت، بيها مأيس حيدر طفل ويموت، وبيها بحب علي ومن الزغر والت. ساعة وهودت وانقطع صوت السيف، ساعة وهودت وانقطع صوت السيف، وخف لون الترابة وبالنظر زالت. ساعة وهودت وانقطع صوت السيف، وخف لون الترابة وبالنظر زالت. وواقف واقف حيدره بس بنود ممدود، مدت شات يرفس والدمم شالت. خادم ما ادري من اعيد لكم هي، لان هي سالفه فراح اعيد لكم. من رفض حكي بنود والسيف سله وغار، وصدى صوت السيوف المعركة تعالت، عجة وقبرت والنور ما ينشاف، ما حد صد دماء لأي شخص سالت. هند صبحت كل حومة الميدان، وافكار العساكر بالنصر شالت. هذا يقول ابن ودراب حرد مات، ذاك يقول حيدر والظنن حالت. وطلع صوت العساكر بس طلع بهداي، وسؤالات البعضهم يا ترى توالت. كلش طولت كلش طولت، بس النبي مرتاح، أخذ يقرأ الوجوه العركة من طالت. بيها معيسة حيدر طفل ويموت، وبيها بحب علي ومن الزغر والت. ساعة وهودت وانقطع صوت السيف، ساعة وهودت وانقطع صوت السيف، وخفلون الترابة وبالنظر زالت. وواقف حيدر بس بنود ممدود، مدت شات يرفس والدمم شالت. وأنت شلونكم بالهوسات؟ ها يل اسمك علم مرفوع ساريت الكرم والجود، يل اسمك علم مرفوع ساريت الكرم والجود. شما جلب أنا التاريخ مثلك لا فلا موجود. مضيفك لو يشهب الضيف، مضيفك لو يشهب الضيف، بشباب الهلا والزود، ويحيى اللوطه بخطاره، ويحيى اللوطه خطاره، ويحيى اللوطه. ها بمضيف الحسن خدام الله من العرش خله، بمضيف الحسن خدام الله من العرش خله، أو ملك يستقبل الخطار واقف لازم الدلة. بمضيف الحسن خدام الله من العرش خله، أو ملك يستقبل الخطار واقف لازم الدلة. إذا هيك الحسن مهيوب حاتم كيف يتعلى، هو الله مسوي له الهيبة، هو الله هو الله مسوي له هو الله. مضيف الحسن ما بي باب حتى ينقفل بابه، مضيف الحسن ما بي باب حتى ينقفل بابه، وكلمة يا هلا وحياك يطلعن سوا من شبابه. تشم ريحة علي الكرار اخو تها، تشم ريحة علي الكرار لو وصلت لعتابه، تشم ريحة علي الكرار لو وصلت لعتابها اخوتها، او تشم الغيرة وراعيها، وتشم الغيرة وراعيها، وتشم الغيرة أحسنتم. كل عام وأنتم بألف ألف خير. وفي الأرض وجه السماء ازدهر، فقلت على ما أتى ذا الهنا، وعم السرور وزال الكدر، فقالوا ألم ترى هذا المساء وبه عم السرور وزال الكدر. قد أخبر المخبر المختار عن ميلاده، قد أخبر المختار عن ميلاده، وخفى مولده على حسان. ويغيب إلا في هدى إرشاد.